لو حد وقفك فجأة وقالك كلمني عن الدين، انت هتقول له ايه؟ بصراحة الموقف ده حصل معايا فعليا، وانا كنت متردد اوي ان انا اقول له يبدأ بايه ولا ايه ولا ايه. ويعني وانا بجاوب كنت متردد في اجابتي. فبعد بحث مني ليس بطويل، ان شاء الله اكون وفقت للاجابة، وقررت ان انا اعملها في سلسلة تعالى اكلمك عن الدين، بحيث ان انت لو حد وقفك وسألك نفس السؤال تقدر تجاوبه. وان شاء الله دي سلسلة معرفش بقى توصل كام حلقة، هي سلسلة مفتوحة على حسب ما ربنا يفتح لنا في هذه السلسلة. تمام. بصراحة اكيد انت عاوز تعرف انا قلت له ايه. انا قلت له ابدأ بالصلاة، بس بعدها حسيت ان انا ما كنتش موفق قوي للاجابة دي، لان كتير مننا قوي مفكر ان الدين ده مجرد اوامر: صلي، اعمل، ما تعملش، ده غلط، ده حرام، ده لازم تعمله بس. ولكن اول حاجة لازم تطلع بيها من الفيديو ده: الدين قبل ما يكون اوامر هو علاقة مع الله عز وجل. الصلاة مش مجرد حاجات وحركات بتتعمل 5 مرات في اليوم. الصلاة دي علاقتك مع ربنا، ده وقوفك بين يدي الله عز وجل، ودي الطريقة اللي بتقف بيها قدام ربنا. ولو بتصلي ومش حاسس بالصلاة فلا تقلق، انت كده يا دوب لسه بتفهم بداية الطريق. انك ربنا وفقك للصلاة ان شاء الله فيما بعد في شوية مجاهدة منك هتوفق للخشوع في الصلاة. تمام. وفي حاجة لازم تبقى واضحة: الصلاة هي عماد الدين، هو الركن الأساسي في الدين. الصلاة ركن من أركان الإسلام، مفيش أي كلام يقلل منها، ولا أي فيديو ولا أي كلام ولا أي شخص يقدر يقلل من الصلاة. ولكن اللي بيخلي الناس تبدأ في الصلاة وتسيبها إنها تتعامل مع الصلاة على إنها أوامر مش علاقة مع ربنا. والنهاردة علشان تحط رجلك في بداية الطريق لازم تاخد معاك من الحلقة دي 3 حاجات تحطهم قدام عينك وتحفظهم زي اسمك: الدين علاقة مع ربنا قبل ما يكون أوامر. تاني حاجة: الإحساس بيجي مع الوقت مش في البداية. تالت حاجة: إن كل ما بتقرب من ربنا كل ما الصلاة كانت أخف وأسهل عليك وأقرب للخشوع فيها. تمام. وبس كده يعني تقريبا الحلقة ديت خلصت، بس عاوز أقولك إنك يعني لازم تبدأ بالصلاة، بس ما تبدأهاش كأوامر عشان ما تسيبهاش بعد فترة قصيرة. ابدأها كعلاقة مع الله عز وجل، كعلاقة مع الغفار، انك اسرفت في الذنوب ومحدش هيغفر لك الذنوب دي الا الغفار سبحانه وتعالى. فانت في لقاء مع الغفار، انت في لقاء مع الغني، انت في لقاء مع الودود، انت في لقاء مع العزيز، انت في لقاء مع الجبار. باستشعار كل هذه اللقاءات وباستشعار كل هذه الأسماء وأن الله عز وجل أمامك وأنت تصلي، وتستشعر عظمة الصلاة وعظمتها في الإسلام، فده هيخليك أقرب للخشوع وأنت تجاهد نفسك على الخشوع فيه. تمام. فيا رب ارزقنا الخشوع في الصلاة، وارزقنا الخشوع في كل أعمالنا، وارزقنا يا رب البر والتقوى وحسن العمل، واجعلنا يا رب ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. تمام. ولو حد سألك عن الدين استنى الحلقة الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.